وما أرسلنا من قبلك
سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
وَلَا عَاقِبَةَ لِلْمُتَّقِينَ.
اتخذوه وكانوا ظالمين. ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين. ولما يأمرهم
بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. قل يا والذين يوثقون بالكتاب وأقاموا الصلاة
فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون
لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله، ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء، إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Yeah.
إنه سميع عليم. الله أكبر. السلام عليكم.
الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم. وما النصر إلا من سمع الله لمن حمده.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون، ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. فاتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة، واعلموا أو ائتنا بعذاب أليم.
أولياء فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت
نستغفرك اللهم ربنا من كل ذنب وخطيئه ونتوب اليك نؤمن بك ونتوكل عليك اللهم يا واصل المنقطعين صلنا اليك وعاملنا من يساري ذي الفضل منك واليك اللهم ارحمنا فانك بنا راحم ولا تعذبنا فانت علينا قادر وتب بنا فيما جرت به المقادير اشف مرضانا وارحم موتانا واهد من ابانا ولا تخرب رجاءنا واغفر لنا بالباقيات الصالحات اعمالنا اللهم تقبل منا صيامنا وركوعنا وسجودنا وتقبل صالح اعمالنا واجعل اعمالنا خالصه لوجهك الكريم ولا تشرك فيها احدا يا رب العالمين اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه عبدك ورسولك محمد ونستعيذ بك مما استعاذ منه عبدك ورسولك محمد اللهم تقبلنا في الصالحين واغفر لنا حولنا وخطايانا يا رب العالمين صل اللهم وسلم على سيد الاولين والاخرين وعلى اله وصحبه والحمد لله رب العالمين السلام.